أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم حتى زرتم المقابر. زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا ثم كلا ثم नहीं पढ़ना ثم كلا सौफ तालमून। सीन को सीटी के साथ अदा करेंगे। तालमून। कल्ला लौ। कल्ला लौ तालमून। कल्ला लौ तालमून इल्म यकीन। इल्म यकीन। लतरवुन्नल जहीम। लतरवुन्नल जहीम। ثم لترونها ثم لترونها عين اليقين. عين اليقين. ثم لتسألن ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.